السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن شركة نصر لتصنيع السيارة، وفي الموضوع ده هنعرف لمحة عن إنشاء شركة نصر والهدف منه، وموديلات السيارات اللي تم إنتاجها في شركة نصر للسيارات، وصولا لخسائر الشركة وتصفيتها حتى الوصول لقرار إعادة تشغيل الشركة. خلينا نبدأ. شركة نصر لتصنيع السيارات هي شركة مصرية لصناعة سيارات الركوب والشاحنات والنقل الثقيل، ويرجع تاريخ إنشاء شركة نصر لتصنيع السيارات للقرار الصادر برقم 913 لسنة 1957 بتشكيل لجنة من وزارة الحربية ووزارة الصناعة لإنشاء صناعة سيارات اللوري والأتوبيسات في مصر، والشركة تم تأسيسها ضمن مشروع القيادة العامة آنذاك، واللي كانت تهدف لمشروع من الإبرة للصاروخ. وبالفعل تم تأسيس الشركة عام 1960، وكان الهدف منها في البداية تجميع السيارات وصولا لإنتاج سيارة مصرية خالصة، وده اللي ما تمش لحد الآن. وشركة نصر لتصنيع السيارات مقرها وادي حوف بحلوان، وتم افتتاح خطوط تجميع السيارات في وادي حوف بحلوان عام 1960. وتوالت عقود مشروعات تصنيع سيارات الركوب مع شركة NSU الألمانية، وشركة فيات الإيطالية، وشركة IMR اليوغوسلافية للجرارات الزراعية، وشركة بلاو هيرد الألمانية لصناعة المقطورات. وكان الهدف من إنشاء شركة نصر لتصنيع السيارات مشروع قومي يسبب نهضة صناعية كبرى تقوم على التبادل التجاري والصناعي والاستغلال الأمثل للموارد البشرية والأيدي العاملة. وبالفعل بدأت الشركة ب 290 عامل وصولا ل 12,000 عامل، بالإضافة للعمالة في مصنع الصناعات المغذية للشركة. ومن السيارات اللي أنتجتها شركة نصر للسيارات في الفترة من عام 1960 لعام 1972 رمسيس، نصر 1100، نصر 1300، نصر 1600، نصر 2300، نصر 2600، نصر R1100، نصر 128 في الفترة من عام 1972 ل 2006، نصر 125 في الفترة من عام 1980 ل 1983، نصر 131 في الفترة من عام 1983 ل 1985، نصر 133 في الفترة من عام 1979 لعام 1981، نصر 127 في الفترة من عام 1980 ل 1983، نصر 126 في الفترة من 1990 ل 1999، نصر فيورا في الفترة من عام 1984 ل 1987، نصر ريجاتا في الفترة من عام 1986 ل 1988، نصر بولونيز في الفترة من عام 1986 ل 1991، نصر دوجن في الفترة من عام 1994 ل 1999، نصر شاهين في الفترة من عام 1994 ل 2009، نصر فلوريدا في الفترة من عام 2007 ل 2009. وأنتجت الشركة العربات اللوري والجرارات الزراعية روماني 65 ونصر 65 ونصر 60. ولكن مع بداية التسعينات شجعت الحكومة على إنشاء مصانع خاصة لإنتاج وتجميع السيارات، وبالفعل أنشأت أكثر من شركة مصانع لها بمصر، وقدمت عدة موديلات تناسب المستهلك مقارنة بما تنتجه شركة نصر لتصنيع السيارات من موديلات فيات، واللي تم إيقاف تصنيعها في مصانعها منذ عدة سنوات. وظهرت ماركات جديدة ومنها سوزوكي وهيونداي وبيجو وأوبل. وفي ظل التنوع الكبير والمنافسة الشرسة بين الشركات تدنت مبيعات شركة نصر لتصنيع السيارات، وده اللي أدى لزيادة الديون المتراكمة عليها، وبالتالي تصفية الشركة اللي وصلت ديونها ل 2 مليار جنيه، وتم تقليص عدد العمال من 10,000 ل 300 عامل. ومن أسباب تراكم مديونات شركة نصر لتصنيع السيارات عدم توفر العملة الأجنبية آنذاك، اللازمة لإبرام الاتفاقيات للسيارات المراد تجميعها، ولأن كان المتبع في وقتها فتح اعتماد مستندي في أحد البنوك الوطنية بالعملة الأجنبية، ونظرا لأن شركة نصر لتصنيع السيارات كانت مبيعاتها بالسوق المحلي، وبالتالي لا يتوفر لديها العملة الأجنبية، بالإضافة لأن سعر الجنيه المصري كان أعلى في القيمة من الدولار. وبعد تحرير سعر الصرف والسرعة الجنونية لارتفاع سعر الدولار أدى لتوقف شركة نصر عن سداد مديوناتها أو توفير العملة الأجنبية. والسبب الثاني من أسباب تراكم ديون شركة نصر لتصنيع السيارات هو التسعيرة الجبرية. فالدولة كانت في السبعينيات وأوائل الثمانينات تتبع السياسة الاشتراكية، وبالتالي تحدد سعر السيارة جبريا بما يتناسب مع مستوى دخل الفرد. فعلى سبيل المثال سيارة نصر 133 كانت تسعر بسعر 3000 جنيه مصري، في الوقت اللي كان تكلفة إنتاج السيارة
السيارة 5000 جنيه مصري. وفي مارس 2013 أقر مجلس الشورى بإعادة تشغيل شركة نصر لتصنيع السيارات تحت إشراف وزارة الإنتاج الحربي. وشركة نصر لتصنيع السيارات تم وضعها تحت التصفية في عام 2009، ولكن في 2016 الجمعية العمومية للشركة قررت وقف تصفية الشركة ودراسة إعادة تشغيل الشركة من جديد. وعن بوادر إعادة تشغيل شركة نصر لتصنيع السيارات من جديد ما يأتي: وقعت شركة نصر لتصنيع السيارات مذكرة تفاهم مع شركة دونغ فينغ الصينية الرائدة في صناعة السيارات الكهربائية لإنتاج نحو 25 ألف سيارة سنويا. ووصف هشام توفيق وزير قطاع الأعمال العام الاتفاق اللي تم بين شركة دونغ فينغ الصينية وشركة نصر لتصنيع السيارات بمثابة انطلاقة لصناعة السيارات الكهربائية وإدخال تكنولوجيا السيارات الكهربائية لشمال أفريقيا. كمان صرح هشام توفيق وزير قطاع الأعمال العام بأن الشركة هتنتج أحدث سياراتها وهي سيارة A70 بما يتناسب مع السوق المصري. والسيارة A70 الكهربائية مداها 400 كيلومتر للشحنة الواحدة، بالإضافة إلى أنه تم التنسيق مع وزارة الكهرباء والتنمية المحلية على إنشاء 3000 محطة شحن سريع خلال 3 سنوات. كمان وقعت شركة نصر لتصنيع السيارات مع شركة بروتون الماليزية مذكرة تفاهم لإنتاج 20,000 سيارة سنويا. ولحد هنا الحلقة خلصت. ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الفيديو. وإذا كنت مشترك عندي بالقناة ما تنساش اللايك والشير، وإذا ما كنتش مشترك عندي اشتراكك يدعمنا لتقديم الجديد والجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.